السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في قناة شيواز عوض القادي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. صلوا عليه وسلموا تسليما. خوتي خواتاتي، اليوم إن شاء الله بغي ندير معكم هذا الفيديو خاص. مشيت عند العائلة ديالي في البادية، تبارك الله، الكرموس. جنيت الكرموس، هذا هو الكرموس ديالنا، كيجي عنده عفوا عندهم الكرموس معسل وزوين، كنقطعوه من الشجره وكناكلوه. هذا هو الشجره ديالنا ديال الكرموس، كنقطع ونعمر في السطال. هذا هو الوقت ديال الغدان اولا الكرموس. الغدان معسله، ما نقول لكمش، زوينه وطريه، كناكلوها من الشجر ديالها. وقلت الله تندير معكم هذا الفيديو مني مشيت عند العائله ديالنا، قطعت سطي هداك، مشيت خرجنا على برا وقطعنا الكرموز. هذا هو السطل ديال الكرموز ديالنا، هذا هو الشكل. دابا قطعنا في الشجره وغنمشيو لشجره اخرى عاوتاني باش نقطعو هذا الكرموس. وبغيت نشارك معكم خوتي خواتاتي هاد الفيديو ديال الجني ديال الكرموس. هذا هو الكرموس، هذا هو الباكور. ودابا الكرموس صغيور باقي فقون، ها هو الشجره تبارك الله معمره باقي صغيورين. هذاك باقي ما غادي يوجدش، باقي الوقت ديالو عاد غادي يوجد. دابا دوزنا الشجره ديال اللوز، هذا هو اللوز ديالنا باقي فريك. ها هو كنقطع الفريك، اللوز باقي فريك. ها هو تبارك الله، حتى هي الشجره عامره كنقطع لي، لحقت ليها كنقطع، قطعت الفريك ديالنا. ها هو تا هو عندهم اللوز. خوتي خواتاتي سمحوا لي كنهضر معاكم، ضربني البرد، عرفتي عطاني البرد، الجو سبحان الله، البرد ها الصيف عطاني مبيبحه، مشى ليا الصوت، الحمد لله والشكر لله. وهيدا قلت ندير معكم ان شاء الله مع العائله ديالي، ندير معكم هذا الفيديو. عندهم تبارك الله الفلاحه، شجر ديال الكرموس، شجر ديال اللوز. عندهم هنايا حتى الرمان باقي ما طابش، ما نصورش معكم من الرمان باقي. هاهما عندهم شجر ديال اللويزه، تبارك الله اللويزه عندكم تبارك الله الخير ديال اللويزه. عندهم الشجر ديال اللويزات، اللويزه طريه وزوينه، هادشي كلشي بيو، ما فيه لا دواء لا والو، طبيعي. قطعناه ودرنا واحد البرار ديال تاي، قطعنا هاد اللويزات. النعناع ما صورتو معكم، عندهم حتى النعناع، قطعت حتى النعناع. ايوا غنصور معكم العشيه ديالنا والكاسكروط اولا الميريندا اللي غيديروا على قد الحل ديالهم. انا غندير معكم حتى معاكم الميريندا. دابا ان شاء الله دوزنا من نقطعوا الكرافس. ها هو غندي عندهم حتى الكرافس باش ان شاء الله ندير به الحريره. كرافس عندهم المعدنوس تبارك الله، واحد الريحه ديال الكرافس وديال المعدنوس طريين. ايوا قلت اليوم نشاور مع هذاك، نصور معكم هاد الخريجه ديالي، نتقاسمها معكم ان شاء الله مع الاهل والاحباب ديالي. ايوا دابا غنقطع دابا الكرافس وغنقطع المعدنوس ان شاء الله. وسبحان الله تبدل الجو اليوم شويه، الحل مبرد الحمد لله والشكر لله. هذا الاخر المعدنوس، وهذا عفوا الاخر كرافس، وهذا المعدنوس هما اللي قطعتهم. صافي دابا انا غنقطع هاد الحباق تبارك الله. عندهم الحباق تا هو مزيون، هاد الحبقات واحد الريحه ديال الحباق، مزوقين من هاد الحبقات مزيون الريحه ديال الحباق. صافي دابا انا غنقطع هاد كرافس والمعدنوس ان شاء الله. نوري لكم الكرافس ملي غنقطعوا، وهذا هو الكرافس ديالنا وهالمعدنوس اللي قطعناهم. هما طريين بيو على حقهم وطريقهم، واحد الريحه كدنوني تبارك الله في هذا سميتو، في هذا الربيع. ايوا سطيه ديال الكرموسه وقطعناه غندخلو، وقطعنا حتى مخينزه، وقطعنا دفله، وقطعنا مريت، وقطعنا هذاك مرددوش، قطعنا تبارك الله شحال ديال سميتو. عندهم داكشي مزيون طبيعي تا هما قطعتهم. ايوا ندير معكم، قلت الله تندير معكم هذا الفيديو ديال هاد الخريجه. وها هو عاوتاني الشجر ديال اليازير تبارك الله على اليازير. ها هو تا نقطعو تبارك الله، عندهم شحال ديال اليازير. هذا هو اليازير ديالنا، تا هو كنطيبو به الدجاج، طيبو به الحوت طبيعي ديال الباديه زعما هذاك طبيعي. هذا هو الربيع تبارك الله. دابا حنايا فوق في الجبل، كتبان تطوان كامله. شوف حنا في واحد الجبل عالي، شوف كتبان لنا واحد، كتبان تطوان كامله. شوف تطوان دوا بالليل كتبان تطوان كامله، كتبان هاد تطوان، هاد الطبيعه، هاد الجبال، واحد المنظر ما نقولكمش.
ايوا قلت ندير معكم ان شاء الله هذا الفيديو. دخلوا عندي القناة، شوفوا الفيديو من الاول حتى الاخير. خوتي خواتاتي بكم ان شاء الله طلع لي القناة، وشكرا. ايوا دابا غندير معكم واحد كويز ديال اتاي مع القهوة مع الحباب والاهل ديالي ان شاء الله. ها هما عاوتاني شجر دابا طاح شوية الظلام. هادي هما اللويزة تبارك الله، هنا النعناع كاين داكشي مزيون، وعنبر الليل والياسمين، واحد الريحة ما نقولكمش. ريحتها زوينة مع الليل كتطلع الرائحة ديال هاد اعشاب. المنظر مزيون. ايوا قلت نتقاسم معكم هاد الخريجة ديالي. ايوا دابا غندوزو ان شاء الله باش نديرو الكاسكروط. غنوريكم الكاسكروط ديالنا. هذا هو الكاسكروط ديالنا، هذا مسمن وعندنا برميرة وهذاك وشنيك والحلوى والحرشة والكوفيت. داكشي بلدي، الخبز ديال الدار، داكشي طبيعي. وشوية ديال الحليوة وقهوة واتاي. اتاي تا هو الحليب ديال البقر، واتاي بالنعناع واللويزة ما نقولكمش زوين، الزبدة بلدية. ايوا قلت نتقسم معكم هذا الفيديو مع الاهل ديالنا والحباب ديالنا نفرحوا بينا. ايوا كنت غنصوركم حتى الغدا وما صورتوش مع التلهيت، والله الا نسيت حتى الغدا ما صورتوش معكم. ايوا قلت عاد تفكرت وانا نصور معكم الكاسكروط. هذا هو الكاسكروط ديالنا مع العيال، مع هذاك الامرات خالي وبنات خالي وولاد بنات خالي، العائله كلها مجموعه، وخالتي، كلشي العائله كاينه هنايا. صافي هادوما جالسين معايا، ها هما العائله، ها هي هما كلهم كاينين. ايوا قلت ندير معكم خوتي خواتاتي هذا الفيديو. ها هما كلهم كيشيروا عليكم، ها هما العائله كلها كاينه. هادو هما الاهل ديالنا والحباب ديالنا، فرحوا بينا، الله يكثر خيرهم. دوزنا واحد النهار مزيون مع العائله، واحد النهار الله الا دوزنا العائله الضحك والنشاط ما نقولكمش. واخوتي خواتاتي ما ننساوش الاشتراك والمشاهده والمشاركه واللايك اللايك. دابا انا كنبغي القهوه، ما عنديش شويه اتاي، كنشرب اتاي غير شويه. عزيز عليا القهوه على اتاي. ايوا صافي دابا ان شاء الله غنديروا الكاسكروط ديالنا. ما نساو تدعموني في القناه والاشتراك والمشاهده والمشاركه واللايك اللايك وشكرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد، عليه أفضل الصلاة والسلام. صلوا عليه وسلموا تسليما. هذه هي الحرشة ديالنا. شو هاد الحرشة لأن فايتة دايرة عندكم الحرشة، ما نقولكم كيديروا واحد الحرشة كتجيهم غزالة وفنة، عزيز عليا هاد الحرشة. فين مشيت كيعملوا كيعدلوا لي هاد بنات خالي كيديروا لي هاد الحرشة. والله إلا ما نقولكم الحرشة كتجي زوينة وكتجي رائعة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.